صباح الفل، صباح الورد، صباح النور، صباح المطر. عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بألف خير. سامحوني صوتي صباح مبحاح وانا نعيط كل ذراح. وريتوشي غزيل أو. صباح الفل، ريتوشي علوش عاد اليوم. اي نهاركم طيب، نهاركم ورد، نهاركم احنا ما شاء الله ثم شوية مطر اليوم. صباح الانوار، صباح الفل، يا رب يجعل صباحكم وليلكم ونهاركم اللي في الكره الارضية توا الكل سعادة ومحبه ووئام وفرحه. عيدكم مبروك احبابي واصحابي الكل. سرور عيدك مبروك. Fleur de jasmin blanc حبيبتي، كل عام وانتي يا غالية، كل عام وانتي حيه بخير. عيشك عماد نوماد، كل عام وانتم حيين بألف خير، سنين دايمة سنين دايمة. Bonjour bonjour، صباح النور، صباح الفل، صباح الوردة. تسيقت من عند ربي سبحانه، إن شاء الله طهور يا ربي، إن شاء الله تنضاف تنضاف قلبا وقالبا يا ربي. احفظنا احفظنا واسترنا. صباح الورد، ان شاء الله الكلكم تكونوا بخير، وان شاء الله يا ربي عيدكم يتعدى مبروك وافرحوا. راهو عيد مهما كان، راهو هذه شعيرة من شعائر الله ما يعوضها حتى شيء، هذه سنة مؤكدة لازمنا surtout اللي في الخارج لازمهم يعني بوانتيوها لأطفالهم. وراهو عيد، راهو نهار عيد، احنا عنا عيدين اكاهو معناه. راهو القلب ساعات يكون حزين ولكن الفم لازم يضحك، لأنها الحياة، لأنه ربي أمرنا بالتفاؤل، لأنه الحزن ما يدومش أكثر من 3 أيام، لأنه احنا مؤمنين نؤمن بالقضاء والقدر، وأمر المؤمن كله خير. الإنسان إذا كان صبر معناها خير، وإذا كان معناها وإذا كان يشكر كيف كيف كله خير، كله خير. عيدكم مبروك. روضة فايز، سعاد سويد، هيام هنا ريهام، وفاء هميلة، فاتن نعيمي، عيدك مبروك. سعاد سيود، صباح الفل، صباح التفاؤل والأمل، و bonjour، صباح النور. نبدلكم ما عادش سلام سلام، تو باش نعمل لكم حاجات جدد. نقلق أنا، نقلق نفد وما نقول لحد. أي أنا فن bonjour، صباح النور. عيدكم أحلى الأعياد الناس الكل، أنتم الكل ربي يحفظكم، وربي إن شاء الله يبارك لكم الكل في صغاركم، في ذريتكم، في يوفقكم في كل مجالات حياتكم إن شاء الله يا ربي، بالتوفيق في كل حياتكم وآخرتكم والدنيا الكل يا ربي. أحفظكم أحفظكم، آمين آمين. الكل نحبكم برشا برشا برشا، الكل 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 الكل. فتحية وأشهد يا ربي نهير عيد إن شاء الله يا ربي. راني مسامحة العباد الكل، اللي ظلمني واللي ما ظلمنيش، واللي معناتها سبني واللي ما سبنيش، يا ربي مسامحتهم دنيا واخرة إن شاء الله. عندك الجزاء، عندك الأجر يا ربي، راني لا أرجو أجر إلا منك أنت، سبحانك سبحانك. صباح النور، خير المؤمن قلبه صافي، وصباح الفل وصباح الورد للي يسبوني وللي يحبوني، وللي يسبوني قبل اللي يحبوني زاد ملاوينكم انتم، مالا لازمك تصفي قلبك. صباح الورد، صباح النور. أم آدم، ليلوتا شرقاني، زهرة الجنوب، صباح الفل، صحة عيدكم الناس الكل. حاسيلو هاني ندردر باش نمشي نعمل شوية خبز توا، désolée لازمني نسكر. البارح تعبت شوية donc ما خلطتش باش نعمل الخبز، ولازمني نمشي نعمل الخبز. مشاو يصليو في صلاة العيد وانا لازمني انا فن توا، عاد انا فن نعمل شوية خبز، الله اعلم. حاسيلو شي يهدس لي في مخي tellement صبحت تعبة. نعمل الراجل شنو دوارة، وين ال poubelle وين ال poubelle، انا فن. احنا لهنا بصفة عامة مو يلوحوها. عايشك بيا، نحب نسلم عليكم الكل بصراحة. لميا نحب نشكركم. ام ادم سامحوني كما قلت لكم راهو صوتي في حاله. ليلى شرقاني، لميا، هبات الرحمن. حسيلو عرفتك اللي كلام الليل مدهون بالزبده، عندي 3 ايام نسمع، قلت والله الواحد معناتها يسالش كل 3 سنين يعمل دواره باهي، فهمت؟ واليوم حسيلو درت في الحياصه الصباح، صبحت تعبه خويا، نمشي نضرب قهوتي تو. الضغط ما نحبوش انا، الضغط لا من العباد ولا من الدواور ولا من حتى شيء، bloque bloque bloque، حتى الدواره نبلوكيها انا. كان هدس لي في راسي ولقيتك شوية نشاط تو نعملها، sinon حطك الكبده نشويوها على السنه، اشوي كل الكبده. هذاك العلوش غدوه كان عشنا، كان ربي حينا ربي عنا اصحابك نهديه وكل شيء. الواحد يعرف شي انسان يعطي منه، راهو العلوش ماهوش pour stocker معناها. اللهم لهنا ساعات في الخارج ولا حاجة ساعات ما تلقاش، انا ساعات تلقاني نحط وقت اللي يجيني حد ولا جارتي ولا حاجة نعطيها معناتها، ولا نطيب ساعات ونعطيه طايب، كل مرة كيفاش معناتها يكتب. ولكن الانسان surtout معناتها في بلاد ماذا به يقسم مع اصحابه، مع جيرانه، ماهوش راهو للاكل هو معناها، فهمتوا؟ وكهو معناتها ان شاء الله ربي يقبل منا ويتقبل منا القربان هذايا، وان شاء الله نهاركم طيب. ingénieur télécom، يا بابا يا بابا معايا ingénieur télécom، بعدوني بعدوني. حسيلو نحبكم برشا برشا برشا. انا منى انصاف، انا انصاف يظهر لي هي تكتب لها بالغلط. هاجر القطي عيدك مبروك. فاطمه عزوز، راهو ساعات ما يطلعوليش les commentaires كل، يعني ما تغشوش عليا، تنعاود لكم live ان شاء الله ونقرا لكم اساميكم. يا اعز الناس، يا اطيب الناس، ربي ان شاء الله يحفظ قلوبكم ويكرمكم في الدارين، وان شاء الله تكونوا بالف الف الف خير، والله يرحم الاموات، الاقارب اللي يقربوا لكم واللي ما يقربوا لكمش، اموات المسلمين الكل ربي يرحمهم ان شاء الله. فهالنهار العيد ان شاء الله نهار مبروك، واللي باش نواصلوا هذايا قطار، نزلوا هما من القطار في محطة من المحطات وإحنا قاعدين نواصلوا. إن شاء الله ربي سبحانه يعطينا الطاقة ويعطينا الجهد ويعطينا التقييم الصحيح للحياة. Bonjour، يعطينا التقييم الصحيح للحياة وللآخرة زادة، ويخلينا إن شاء الله نكونوا مفتاح سعادة ومفتاح خير للناس اللي دايرين بينا، ونذكروا في ربي سبحانه أول شيء. والحياة راهي تستمر وتتواصل. ربي سبحانه هذاك كيفاش معناتها هي دار ابتلاء و ça passe معناتها كهو، هذاك هو. لازمنا نواصلوا، لازمنا نتناساو كما قالت صديقتي سعديه، نحبك برشا سعديه، عيدك مبروك ان شاء الله سمعتني، ان شاء الله تسمعني. اصحابي كل اللي يعرفوني واللي ومتاع ال lycée، والله البارح بيت نحلم على ماني معناها متذكرة برشا ناس. انا الحمد لله يا ربي الوفاء من شيمي ربيته فيا امي سبحان الله، ونشكرها. تحية لامي يا ربي يا ربي. Bonjour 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 يا ربي يا ربي يا ربي. حسيلو ما نحكي لكمش، انا سعيدة فقط لانه عيد، انا سعيدة فقط لانه عيد. ربي يرزقكم السعادة والعطف على الاخرين والرحمة والمحبة. راهي محلاهم، راهم اول ما يفيدوك انت، مش باش يفيدوا الاخرين، صدقوني يفيدوك انت بخلاف ما يفيدوا الاخرين. اما انت تحس بقلبك محلاه نظيف، عبارة سيقت الدنيا هكا، عبارة مطر، ها مطر مطر مطر، ها. نطلب من ربي يهبط رحماته علينا وعلى قلوبنا ويصفينا قلوبنا ويرحمنا، يرحمنا، خاطر هذيك اش معناتها رحمه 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 رحمه، كل شيء رحمه من عند ربي. حتى القلب اللي نكسبوه، المضغة هذيك اهم ما نكسبه. ريت انسان تلقاه معناها ديار وكراب ودرشنو وممتلكات واراضي، المضغة هذيك اهم ما تكسب. يكذب عليك، المضغة هذيك كان هي معناتها راك تشوف الناس قاعدة تمشي وتخلي في كل شيء، تخلي في اطفالها، تخلي في زوجتها، تخلي في ممتلكاتها، تخلي كان حط مفتاح في بلاصة ماهوش هو اللي باش يعاود يهزه، كان حط فلوس في بلاصة الله اعلم معناتها يكتبوا له ما يكتبولوش. يعني راهي ربي سبحانه هذه ربي فينا في هالايام هذه. شوفوا راهو هذاك التفكر، التفكر راهو فيه اجر عظيم، راهو عباده، راهو المناجاة والتفكر في ربي كيفاش خلقنا وكيفاش معناتها سخر لنا، وفي الموت وفي الوجود، كله عباده. ما تحتقروا من الاعمال حتى شيء. كي تبداش نبته زرعتها، هاو انا اولادي عاملين activité هالايامات، هاوكم يزرعوا في النباتات، ها فكرة معناتها للاطفال اللي امهم ولا ام معناتها jardinage باهي معناها، هاوكا يزرعوا كل يوم يصبحوا يشوفوا كالنبته هذيك. عادنا نقول لهم الحسنات هكاك راهم يطلعوا كيما النباتات، نشبه لهم الحسنات بالنباتات. راهو كل شيء تكتب فيه انت في صحيفتك، رانا ما احناش ملايكة، نجموا نغلطوا، تستغفر الغلط هذاك يتنحى. يعني عندنا الحلول الكل، كيما نقول لاولادي باستيكا بالقوم، تستغفر ولدي كل شيء يتنحى. ها ما احناش ملائكة، نباتات، حاجات برشا اشياء تنجموا تعملوها مع صغاركم. البسكله زاده ساعات نعملوا دوره بالبسكله. يعني لازم تشغلوهم، لازم تعطيوهم كيفاش يعديوا وقتهم، مش معناتها تخليهم يضيعوا. هيا عيدكم مبروك. ايمان خضر، والله كما قلت لكم ودي بيت نغني. لا اله الا الله. عيدكم مبروك. اي ان شاء الله عيدكم مبروك، مع تحيات شركة النظافة الجديدة دار شعبان الفهري. اي سلام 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 و bonjour، صباح النور.